السلام عليكم واهلا وسهلا بخوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وبصحه جيدة ان شاء الله. يلا بسم الله، توكلنا على الله. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، راه كاين ما يتشاف. حبابي، لقيتوني فايقه بكري. كما قالوا ناس زمان، الفياقه بكري بدا مشري. دابا كنعجن المسمن للفطور. باش نصاوبوا المسمن كناخذوا العجينة وكندهنوها بالزيت وكنكملوا الطياب ديالها فوق البوطه حتى طيب. السلام عليكم، اليوم غادي نوريكم كيفاش نطيبوا المسمن في الفران، وهذا هو المسمن ديالنا، ها هو طيب وبنان. الفطور جاهز. شكرا. المقالي كيبانوا زوينين بزاف. وانا باغي الحرشه، كلوا بصحه. اليوم كلشي زوين. يا سلام على المناظر الخلابة، بلادنا زينة تبارك الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في قريتي. ها انتم الدجاج ديالي، جيو نعطيكم الماكلة. الحياة هنا في الطبيعة زوينة بزاف. يلا نركضوا شوية. واخا معك. شوف هاد الشجرة الكبيرة راها طايره. حبابي، اليوم نوجد معكم هاد الحوته في الطاجين تكون فاعله تاركه. تبعوني. نغسل الطاجين ديالي مزيان بالماء. دابا نغسلو الخضرة ديالنا. دابا نقشرو الخضرة. دابا نقطعوا الخضرة في الطاجين بهذه الطريقة. ها انتم شوفوا، نقطعوا الجزر اول، بعد نديروا اللفت بنفس الطريقة. هذه هي الحوته ديالنا. من بعد ما نقيتها وغسلتها مزيان نديرها في الطاجين فوق الخضرة. نزيد التوابل وشوية ديال الماء ونغطي عليها طيب على خطرها. حبابي، هاد الطاجين ديالنا.